عليكم خوتي، مرحبا بكم في قناة بلول عبد الرحمن. الفيديو تاع اليوم غادي نوريكم كيفاش تضيفوا متابعات في اي حساب من حسابات التواصل الاجتماعي، سواء انستغرام، فيسبوك، تيك توك، يوتيوب، كل الحسابات، وحرفيا تزيدهم بالصرف بالصرف، تشري الاف المتابعات. انا من خلال 4 دولار فقط ضفت 15000 متابع في حساب انستغرام جديد. وغادي نوريكم ثاني هذا الحساب نفسه، غادي نعطيكم الرابط تاعه باش تتاكدوا من المتابعات اللي ضفتها عندها مده سنة ونصف، ضفت 15000 متابع. غادي نخليكم الحساب باش تدخلوا تشوفوا شحال راه باقي فيه من متابع، باش تتاكدوا اذا المتابعات هذو يروحوا ولا لا، مع انه المتابعات هذو رخيصة الثمن، يعني 15000 متابعه ب 4 دولار راهي صرف، قعدت لمدة عام ونص. لكن نشوفوا شحال ابقى فيها. تبعوا معنا الفيديو حتى النهاية، غادي نوريكم كيفاش تسجلوا في الموقع هذا وكيفاش تستعملوه وكيفاش تشحنوا فيه دراهمكم. كامل المعلومات غادي تصيبوها بعد قليل. اذا خوتي هذا هو الموقع اللي غادي نخلي لكم الرابط تاعه في خانه الوصف. بعد ما تضغط على الرابط غادي يدخلك لهذه الواجهة. واش دير؟ اضغط هنا على sign up باش تفتح حساب جديد. واش غادي دير؟ غادي تحط username هنا اللي هو اسم تاعك وحط بعدها رقم، لكن لازم تعقل على الاسم اللي غادي تحطه هنايا. بعدها تحط الايميل، بعدها تحط password وتعاود confirmer password، تعلم على هذه هنايا وتعلم على I am not a robot وتضغط على sign up. بهذه الطريقة غادي تفتح حساب. بعدها تروح عند sign in هنايا ولا هنايا الفوقه باش تدخل للحساب اللي فتحته. نضغطوا على sign in، هذا هو الحساب تاعي. ندير remember me هنايا باش تعاود تدخل الحساب تاعك بسرعة ودير sign in. غادي نوريكم دروك انا شحال شارجيت في ال compte تاعي من قبل. راني مشارجي maximum، اللي راني صارفه كامل في الحساب هو 4.6. كما قلت لكم جربتها خطره واحدة من قبل وزدت 15000 متابع في حساب جديد في الانستغرام. لو كان نروحوا عند ال orders هنا، شوفوا هذا هو الحساب اللي ضفت فيه المتابعات، هذا هو الحساب. واش صرفت؟ صرفت فيه 4.4 تقريبا دولار، جابت لي 14666 متابعة في حساب الانستغرام. هذا المتابعات هذو ضفتهم في le 22 مارس 2024، يعني عندها تقريبا سنة. بعد هذه الوقت كامل غادي نخليكم هذا الرابط، ها هو UAE photography.shots. هذا ادخلوا له درك شوفوا شحال راه فيه متابعات، يعني بعد تقريبا سنة شحال نقصوا المتابعات. هنا راه مكتوبين non drop، يعني اللي نقصوا لاني انا ما تفاعلتش مع ال compte، لاني انا ما ضفتش محتوى في هذاك الحساب، درت فيه المتابعات هذو للتجريب فقط. يعني حاليا راهم ناقصين تقريبا واحد 1900 متابعه بعد تقريبا عام، ونقصوا لاني انا ما حطيتش محتوى في الحساب تاعي، يعني ما ينقصوش، وراهي مكتوبة هنايا non drop، ما ينقصوش من الحساب تاعك. وثاني عاطينك 30 day refill، في حاله نقصوا في اقل من 30 يوم غادي يعطوك refill، يعني يعاودوا يضيفوا لك متابعات جديدة. donc نروحوا للخدمات. هذا الموقع واش فيه خدمات؟ تضغط على new order، نروحوا هنا عند services. كاينين بزاف ال services، كاين عندك premium account، تقدر تشري مثلا Canva accounts وتعاود تبيعهم. دوك نشوفوا ال Canva account شحال يديروا. premium account، نروحوا ل Canva، داير صفر فاصل، عندك حساب واحد تقدر تدخل فيه 1000 بنادم ب0.2 normalement، هكا على حسب ما فهمت. هذه كاين ثاني الخدمات تاع Threads، كاين تاع ال report، كاين تاع الواتساب، عندك الفيسبوك، فيسبوك followers، الفيسبوك ال followers في صفحة، عندك بزاف صوالح، لايكات في التعليق، لايكات في story، فيديو، مشاهدات في ال reel، مشاهدات في story، عندك بزاف كل الامور اللي خاصين بالفيسبوك. زيد تهبط لتحت عندك كل الامور اللي خاصين بالتيك توك، نفس الشيء انستغرام، نفس الشيء اليوتيوب. وغادي نوريكم حاجة شابه بزاف بزاف اليوتيوب اللي تقدروا تبيعوها، خدمة تقدروا تبيعوها. عندك التويتر، عندك التليجرام، عندك بزاف صوالح، حتى موقع الكتروني، اذا عندك موقع الكتروني حاب ترسل له زيارات نفس الشيء تبعثه منه. تطبيق تاع كواي فيه views للناس اللي راهم يربحوا من هذا التطبيق. دروك نروحوا للخدمات، عفوا لل recharge، طريقه الدفع في الموقع هذا، كيفاش تضيف رصيد. نضغطوا على add funds هنا، كما تشوفوا انا رصيد راه تقريبا عندي كمل. الحاجة اللي عجبتني في الموقع هذا فيه ثلاث طرق دفع بالنسبة لينا احنا الجزائريين، عندك ال Binance، عندك ال credit card اللي هي ال Visa card وال Master card، وعندك ال Payeer. هذو ثلاثة في ثلاثة، كل ما تشحن كل ما يعطوك 3% زيادة. مثلا تروح تشحن بال Binance 100 دولار يعطوك 103، يعني يضيفوا لك 3% زيادة. نفس الشيء بالنسبة لل credit card، ونفس الشيء. نفس الشيء عفوا بالنسبة لل Payeer. Donc انا شحنت من قبل بال Visa card، ها هي بال Visa card. وبالنسبة للناس اللي ما عندهمش Visa card تواصلوا معي على الانستغرام، نخدم لكم وحده في نفس اليوم. درك نروحوا لل services. كما قلت لكم تقدروا تضيفوا المتابعات ولا التفاعل هذا في حساباتكم الشخصية باش تطلعوا من الحساب تاعكم ويولي الحساب تاعكم كبير، وتقدروا توفروا هذه الخدمة لانه هذا الموقع كنز، والله الموقع هذا كنز. تقدر تضيف متابعات الناس واحد اخرين ويخلصوك. مثلا هنا هذه تيك توك views non drop ما ينقصوش، عندك كل 1000 متابعه 0.002. نخيروها، شوف نخيروها، تحط الرابط هنا وتحط ال quantité. نديرو مثلا دروك 100,000، 100 3 اصفار، شحال تطيح لنا دراهم؟ 0.2. نديرو 1 مليون مثلا. normalement لازم نحط الرابط باش يطلع مثلا هذا انستغرام. دقيقة برك نجيب رابط تاع تيك توك ونعاود نرجع للفيديو. OK رانا جبنا رابط تاع فيديو تيك توك، نشوفوا دروك شحال نقدروا نخلصوا على المليون مشاهدة. واحد ثلاث أصفار ونزيدوها ثلاث أصفار. شوف في المليون مشاهدة، لا هذه 100,000 ثلاث أصفار. في المليون مشاهدة عندك 0.2، 10 ملايين مشاهدة تخلص عليها $2. Imaginez 10 ملايين مشاهدة تخلص عليها $2 فقط. Imaginez دروك الناس اللي راهم يخدموا في التيك توك بيطا شحال يقدروا يدخلوا من هذا بهذه الطريقة. تضيف 10 ملايين مشاهدة غادي على الأقل تدي فيها $50. $50 انت راك صارف منها $2 فقط. والله غير الموقع هذا كنز كنز. هنا يعطيك المشاهدات كامل من 0 حتى ل 12 ساعة، يعني في أقل من 12 ساعة يكون واجد. تقدر تضيف أكثر من 10 ملايين مشاهدة في اليوم. الفيديوهات réel يعني quantité مشاهدات حقيقية وما ينقصوش، non drop ما ينقصوش. Donc affaire تاع les affaires، والله غير موقع روعة. هذه بالنسبة للتيك توك. نروحوا دروك مثلا لليوتيوب، نروحوا لليوتيوب نديروا subscribe، YouTube subscribers refill، يعني يعاود يعطيك في حالة نقصه. نشوفوا ال1000 متابعة شحال راهي. شوف ال1000 متابعة ها هي 1000 متابعة ب$2 تقريبا. الناس اللي راهم يحوسوا يفعلوا الدخل في قناتهم على اليوتيوب يحتاجوا 1000 متابعة فقط. على بالكم شحال راهم يبيعوا الخدمة هذه تاع تزويد 1000 متابعة في قناة اليوتيوب؟ 1000 متابعة حقيقية réel، ها هي réel حقيقية ما تنقصش، وفي حالة نقصت يعطوك refill lifetime، يعني مدى الحياة، ينقص واحد يعاود يرجعوه لك. شوفوا $2 ب40,000 تزيد 1000 متابعة، ب40,000 تفعل الدخل في قناتك على اليوتيوب، ومن بعد تبقى لك هذيك ال 4000 ساعة مشاهدة واللي تقدروا تزيدوها منا. دوك نحوسوا على المشاهدات subscribers، هذو كامل normalement هذو كامل subscribers. حوسوا على المشاهدات هنايا YouTube subscribers، حوسوا على المشاهدات وثاني حطوا المشاهدات شوفوا شحال تطيح لكم. ها YouTube views، نشوفوا YouTube views réel، ها هي عندك على 1000 مشاهدة 0.6 ولا 1000 ساعة هذه. المهم ها هي عندك هذه ب0.48، تقدر تضيف ما لا نهاية من المشاهدات بسعر رخيص، لكن انا انصحكم تاكدوا على les abonnés، parce que les abonnés والله غير فيها دراهم مليحة. تفعل الدخل الواحد ب$2 تخلص من عنده على الاقل $50. Donc موقع هذا الرابط تاعه غادي كالعادة تصيبوا في خانه الوصف، ما تضيعوش الفرصة، سجلوا فيه، شارجوه يا اما ب Visa card. الناس اللي ما عندهمش Visa card قلت لكم انا نوفر لكم Visa card، يعني ما عندكش عذر، ولا بال Payeer ولا بال Binance. بالنسبة لل Binance تقدروا تشارجوا Binance ببريدي موب، بريدي موب تقدر تدخل ال Binance وتشارجي ببريدي موب، تفيرسي في ال compte تاع السيد تاع بريدي موب ويبعث لك في Binance، وكلش راه يعني مضمون داخل التطبيق تاع Binance. كان هذا هو الشرح تاع الموقع هذا، نتمنى انكم تستفادوا منه، ونتمنى انكم الناس اللي استفادوا منه ثاني يكتبوا لنا تعليق واش رايهم في الموقع هذا، وثاني ما تبخلوش بالمعلومه، ابعثوا الفيديو هذا لاصحابكم كامل باش يستفادوا هما من الموقع هذا ثاني. وفي الاخير نقول لكم حطونا متابعه باش تستفادوا من الفيديوهات اللي راهم جايين، وحطونا تعليق تحفيزي و like للفيديو هذا وبارطاجوه باش تستفادوا وباش يستفادوا اصحابكم. دمتم في رعاية الله تعالى وحفظه. كان معكم بلول عبد الرحمن، نلتقي في فيديو جاي ان شاء الله.